السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في قناه مطبخ داري. اليوم غادي نقدم لكم لي توستون بالدجاج. اولا غادي نبداو بالعجينه، ومن بعد عاد غادي ندوزو للحشوه. غادي نحتاجو 500 غرام ديال الدقيق الابيض اي الفورس الرطب، معلقه كبيره ديال السنيده، 2 معالق كبار ديال الزبده. غادي نحتاجو كذلك قابصه ديال الملحه ونص معلقه ديال الخميره ديال العجين. بسم الله على بركه الله. غادي نضع السنيده ديالنا هنا، كذلك الملحه. هنايا الخميره فوريه، يعني في حاله ما كانت عندكم داك الخميره المعجونه غادي تصوبوها في الحليب تذوب شويه، وعاد داك الساعه غادي تصوبوها. يعني دابا ما نحتاجش نصوبها في وسط العجين مباشره. الزبده حتى هي غادي نديرها مباشره على بركه الله، وغادي نخلطوا كل الخليط كامل بالحليب. غنكب الحليب فوقه كما غادي تشوفوا معايا. الحليب راه دافئ، غادي نخليه شويه على ما غادي تذوب لي شويه الزبده، وغادي نجمع الكل. الزبده غتكون غير حراره الغرفه. انا راني جبتها من الثلاجه وما بغاتش تطلق، وانما غادي نطلقوها بشويه كما كتلاحظوا معايا سيداتي. غادي نحاول نجمع الخليط ديالي. كتبداو تضيفوا شويه بشويه ديال الحليب باش ما تجيكمش خفيفه كما غادي تلاحظوا معايا. عفوا حيت ما كنعرفش نصوب يدي يكونوا طوالين ديال البيجامه. العجينه ديالي هاهي بدات كتجمع. غادي نضيف القليل من الحليب. فانا كما قلت لكم هنايا عندنا دابا راني درت غير نص كيلو، يعني ممكن تصوبوا الكميه اللي بغيتيو نتوما. بغيتيو تصوبوا بزاف ما لكم غير تطبلوا المقادير. سيداتي كما كتلاحظوا معايا العجينه ديالنا حنا جمعناها كما كتشوفوا. غادي نخليوها واحد مده 10 دقائق، يعني تنزل باش تطلق بالدلاك، ونحضروا الحشوه ديالنا. هي اللي كتجي تقريبا هنا. ما نحضروا الحشوه ديالنا غادي تكون العجينه ديالنا خمرات، ونعاودوا نتلاقاو. سيداتي من بعد ما العجين ديالنا راه كيخمر غادي نحضروا دابا الحشوه كتبقى اختياريه على كل وحده، اما ديروها بالطون اما ديروها باي حاجه. انا فضلت هذه المره غادي نديرها بالدجاج. غادي نقول لكم بعدا المقادير. عندي بصله مشلضه، فلفله صغيره مقطعه، زيتون اخضر، دجاج مفروم او داند،
التوابل غادي نحتاج ملح، كمون، فلفل احمر وابزار وزيت الزيتون. بسم الله على بركه الله. غادي ندير الزيت فين غادي تشحر لنا البصله. غادي ندير البصله، غادي نرد البصله ديالنا تشحر. غادي نرد البصله ديالي تشحر وعاد غادي نضيف لها الفلفل كما غادي تشاهدوا معايا. سيداتي البصله ديالنا ها هي اللي كتشحر كما كتشوفوا. غادي نضيف لها التوابل، وغادي نضيف لها قطع الدجاج، غادي نضيف قطع الدجاج كما كتلاحظوا معايا. غادي نخليهم يتشحروا مزيان وغادي نرجعوا على ما يتشحروا عاد غادي نضيفوا الفلفل. سيداتي كما كتشوفوا معايا البصله ديالنا الدجاجه هما بداو كيطيبوا. غادي نضيف لهم الفلفل، وغادي نضيف لهم قليل من البقدونس. نسيت ما قلت لكمش في المقادير، ونرجعوا نكملوا طريقه التحضير. سيداتي كما كتلاحظوا معايا الحشوه ديالنا ها هي ديال وجدات كما كتشوفوا. راني ضفت لها الزيتون. دابا غادي نحتاج القليل من الدقيق باش غادي نطلق العجينه ديالنا. العجينه ديالنا الشكل النهائي ديالها هو هذا كما كتشوفوا معايا. غادي نحاول ندير شويه ديال الدقيق بحال فاش كنكونوا تقريبا كنطلقوا البيتزا. بسم الله. مع القهوه على هذا الشكل هذا. ما تنساوش الجوانب. فانا طلقت العجينه ديالي كما كتلاحظوا معايا. كيكون السمك ديالها متوسط الحجم، يعني ما رقيقاش بزاف.
وما غليظاش. دابا كنشد، غادي نوريكم. انا خديت هذه الغطايه ديال واحد يعني ديال الربيعه ديال سنيده. ممكن تاخذوا الغطايه ديال القرعه ولا الطابع اللي عندكم في الدار، ولا يعني انا خديت هذه باش نوريكم يعني اي طابع ممكن تصوبوا به كما كتلاحظوا معايا. بدا من الحرف على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. نوريكم على هذا الشكل هذا. كما كتلاحظوا المهم ان يكون الشكل دائري. انا غادي نجيب واحد بلاطو فاش غادي نبدا. انا فاش غادي نطلق العجينه مره ثانيه غادي نوريكم بحاجه واحده اخرى. يمكن لكم تصوبوا بالزلافه، يعني باي حاجه متوفره عندكم في الدار ممكن تصوبوا بها كما كتلاحظوا. كما كتلاحظوا معايا يعني في حالة ما كانش عندنا الآلة باش كنطبعوه، يعني ماشي بالضرورة، ماشي الا ما كانش عندنا ما نديروهمش. المهم هو اننا نديرو اي حاجه بغينا بداكشي اللي عندنا في الدار. لا من المكونات ولا من الليمون مثلا، ولا من يعني اي حاجه. دائما الحاجه اللي كنتوفروا عليها بها كنديرو. باش ما كتكونش داك الوسيله باش غادي نصوبو هي اعاقه الكل ما كنبغيوه. ما كتلاحظوا معايا انا راني كنثبتهم هكا بالسكين، يعني باش كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالها. فغادي نعاود نجمع العجينه مره واحده اخرى. كما كتلاحظوا معايا باش ما يوقعناش فيها تشققات.
هاد المره هادي نجربو بشي زلافه ولا فانا هادي غادي نجمعها نخليها ترتاح شويه وندهن اللاطه ونوريكم طريقه الطي ديالو. كما كتلاحظوا معايا سيداتي انا هزيت وحده باش غادي نجرب، بين المره راني خليت العجينه ديالنا كتنزل المره الثانيه على هذا الشكل هذا. نحاول نهز من المكونات كاملين. فانا عاد كيبان لي راه هذيك يعني باش طبعت صغيره شويه، يعني كيخصني نكبر كما كتلاحظوا على هذا الشكل هذا. كما كتشوفوا معايا غادي نحاول نضغط باش كنثبت داكشي اللي عندي. كنجبد فرشه عفوا وكنضغط وكيجيو على هذا الشكل هذا. كما كتلاحظوا معي راني سبق لي ودهنت اللاطه ديالي بالزيت، غادي نديرهم فيهم. نجبد حبه واحده اخرى كما قلت. حاولوا تهزوا جميع المكونات اللي راكم دايرين على هذا الشكل هذا. غادي نجبد وغادي نلصق، يعني كنقلب وحده مع وحده. في الاول كنبداو كنثبتو بالاصبع ديالنا، فانا هذه راه تهزت لي معاها شويه ديال الزيت، غادي نمسحها على هذه الطريقه هذه كما كتشوفوا معاي. هذا هو الشكل ديالها. غادي نستمر بنفس العمليه وغادي نكملو. عفوا يعني ما خصكمش ترققوا لاباط ديالكم بزاف. انا راني كنبدا نختار بسم الله. شدو هكا وكنلوبيه على هذا الشكل هذا. بسم الله. يعني كما كتلاحظوا طريقه سهله وسهله التحضير، ويعني حشوه اللي بغيتي. يعني اي حاجه موجوده عندكم في الدار ممكن تصوبوا بها الاطفال ديالكم، وكذلك على حسب الذوق ديال كل واحد. انا هذه يمكن مازال خصني نضيف لها شويه كما كتلاحظوا معايا. على هذا الشكل هذا غادي نكمل وغادي نرجع باش نوري لكم الشكل ديالها بزلا. سيداتي كما كتلاحظوا معايا انا كملت هادوك اللي راني صوبت قبيله. دابا غادي نعاود نطلق العجينه ديالنا. كما كتلاحظوا راها نزلات
كتلاحظوا كندير الطحين باش ما كتلصقش. العجينه ديالي راه مازال ما نزلاتش بحال قبيله، انما نحاول معاها. كما كتلاحظوا دابا غادي نجيب زلافه، عفوا يعني تجيبوا الزلافه في الحجم اللي بغيت. فانا ما حضرتش الزلافه من قبل، غادي نوريكم انا شديت هذا الحجم هذا. ضغطوا مزيان باش تحيد لكم بسهوله على هذا القياس هذا كما كتشوفوا. يعني في جميع الاواني اللي عندكم بالدار يمكن لكم ديروا بهم، يمكن لكم ديروا بالتغطيه ديال القرعه، يعني الحجم اللي كيناسبكم نتوما كما كتشوفوا. فبزاف كيجيو كبارين، يعني غادي يجيو كبارين بزاف. فكرت لي نجرب لكم بهاد الزلافه هذه حجم ديالها ما كبيرش بزاف كما كتشوفوا، يعني راه صغير على هذه. يعني فيمكن لكم ديروا الاحجام اللي بغيتي اللي جات على بالكم. فهذا ما بقى لنا ندير، غادي نعاود نجمع العجينه. وغادي نبدا بهاد الطريقه هذه. جبت الفرشات نضغط، يعني فهادو غادي يجيو كبارين على هذا الشكل هذا. هادو غادي يجيو كبارين اكثر حيت الاخرى زلافه متوسطه، هذه لا. يا سيداتي فالاختيار كيبقى اختيار ديالكم نتوما. انا راه ما بقاتليش الحشوه بزاف، بتادي على هذا الشكل هذا. كما كتلاحظوا معايا فانا كنحاول نقاد لهم البلاصه في اللاطه اللي عندي باش نزيد واحده اخرى.
كتشوفوا. يعني غير هادو كبارين ما غاديش يخرجوا لكم بزاف ديال لي شوسون، فغادي ياخذوا لكم كميه كبيره ديال الحشوه. كما كتلاحظوا معايا لي شوسون ديالنا ها هما هادو، غادي نخليهم يخمروا واحد ربع ساعه تقريبا، ونعاودوا نوري لكم الشكل ديالهم النهائي. سيداتي لي شوسون ديالنا راهم خمروا، دابا غادي نطرب البيض. زدت معاه قطرات من الحليب، كما كتلاحظوا معايا. غادي نجيب بقى ندهن كما غادي تلاحظوا معايا. غادي ندهن المره الاولى وغادي نعاودو مره ثانيه. حاولوا تدهنوا الجوانب وكل شيء باش كيتحمروا كاملين. يعني كما كتشوفوا راهم خمروا، يعني راهم طلعوا كما كتلاحظوا معايا هنا، يعني بحال اللي كتقلبوا الخبز. دابا غادي نكملهم بالدهين وغادي نرجعوا في الشكل النهائي ديالهم. دابا راني يعني شعلت الفران، غادي تقللوا عليهم البوطه وتخليوهم يطيبوا على خاطرهم. سيداتي هذا هو الشكل النهائي ديال لي شوسون ديالنا. نوري لكم جاو فتيين ورائعين. انا عاد خرجتهم من الفران كما كتشوفوا. هادو الصغارين اللي درنا بداك ديال التغطيه، وهادو ديال الزلافه كما كتلاحظوا معايا. كما كتشوفوا جات كبيره، شوفوا معايا. هما كيجاو كما كتلاحظوا. نتمنى الوصفه ديال اليوم سيداتي تكون نالت الاعجاب ديالكم، وما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي باش توصلوا باي جديد، وما تنساوش ايضا لي كومونتير ديالكم ولي لايك وبارطاجيو مع لي زامي ديالكم. وشكرا على المتابعه ديالكم.